سورة الفيل مكية. سورة الفيل مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تره ألم تر كيف كيف فعل فعل ربك ربك بأصحاب الفيل. الفيل؟ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في في تضليل. تضليل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل. ألم يجعل كيدهم في تضليل. تضليل؟ وأرسل عليهم وأرسل عليهم طيرا أبابيل طيرا أبابيل ترميهم ترميهم بحجارة بحجارة من سجيل. من سجيل. ترميهم بحجارة من سجيل. ترميهم بحجارة من سجيل. فجعلهم كعصف مأكول. كعصف مأكول.